راسو عتيقة أرضي عرس موكا. السلام عليكم الاخوان، الحطه يا سلام، عاوتاني الحطه الفوقية. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في vlog جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في اكبر موسم ديني في شمال افريقيا اللي كيتواجد في شتوكا ايتباع، اقليم شتوكا ايتباع. مرحبا بكم، زيدوا باش نكتشفوا الموسم ونبارطاجيو معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان، الموسم عامر، البلاصة ديال الموسم عامرة تبارك الله. وطاطا ومن لا يعرفه. وتبني كوكب الموسم. القضية على ما يرام. والله الموسم مزيان، ما سخون ما بارد. راه يلاه تغدينا عند مدرسه العتيقة سيدي بومزكيد. وطرقنا بالهمو. دابا وطاطا يلاه رجع فيه الدم، ولكن مازال ما شرب اتاي. لا، لا. مازال ما شرب اتاي. أتاي. مازال ما شبعتيش، مازال ما شبعتيش. لا، شبعنا الحمد لله. لا، الحمد لله. اللهم لك الحمد، اللي ما شبع ياكل راسو. داكشي اللي كاين. شبع لك في الموسم وطاطا؟ الحمد لله. الموسم تبارك الله. بخير، ما وقيلا سخون ما بارد. ايه الاجواء ديال الموسم. الاجواء مزيانين. احتراماتي، بلاتي بلاتي نشوف الفقيه. احتراماتي. ومعروف على الدرهم. كما كتشوفوا الاخوان، الموسم راه عامر تبارك الله، عامر تبارك الله، تبارك الله. واحد الجبده هنايا، في الجبده نيت تبارك الله، راه عامرة عامرة بالناس الفوقيات. 60 درهم، 60 درهم، 60 درهم، 60 درهم، بس بس اسمها 1200، 1200 ريال، 60 درهم. كما كتعرفوا الاخوان، راه كلشي كيتباع هنايا. واحد الصف اللي كبير، تقريبا تكون فيه شي 3 كيلومتر تقريبا ولا جوج، عامر بالناس اللي كيبيعوا. انا لقيت واحد اللعيبات واعرين يصنعوا من الخشب هادشي، واحد الزلافه واعرة. هاد الزلافه شحال دايرة هادي؟ هذيك 60 درهم. 60 درهم. عمرها تهرس لك هادشي، وصراحة واعرة، دايرة صحية، تاكل منها. كاينين زلايف صغار، هاد اللعيبات هادو تا هما واعرين واعرين. كاين الكاس، ما عرفتش من النوع ديال الخشب هذا، هكاك الرجا. هادو والله الا هادو باش كنا كنحفظوا القران، هي الايام مقلومه باش كتكتب. الله يلي اللواح، اللوحة السمح، هذا السمح. ايه يا مسكين، هذا هو هذه فاش كتصيب الدوايه، الا بغيتي تشريها وتصيب فيها الدوايه. وهذا اش كنديرو تيغو ديوي فوقيه 60 درهم، لا غلا على مسكين. اجواء موسميه، يا سلام، والله الا عاد تبدل الجو دابا تبارك الله على البخور. هذا طرف من توصلين، هذا طرف باخرة النبوية الشريفة العربية المختلطة. ريحه البخور زوينة. العطور لله، العطور لله للداشي في سبيل الله، البخور لله. بخور صحراوي. للداشي في سبيل هذا الله. بخور صحراوي. باخرة طيبة الناس طيبون، باخرة طيبة الناس طيبون، باخرة النبوية الشريفة العربية المختلطة، باخرة النبوية الشريفة العربية المختلطة، البخور لله، العطور لله للداشي في سبيل الله، البخور لله، العطور لله للداشي في سبيل الله، باخرة طيبة الناس طيبون، باخرة طيبة الناس طيبون، باخرة النبوية الشريفة العربية، باخرة النبوية الشريفة العربية. الاخوان كلشي كاين هنا، كلشي كاين هنا، اي حاجة بغيتيها غتلقاها هنا. سبيل الله، البخور لله، العطور لله للداشي في سبيل الله، يا أهل البخور، يا أهل العطور، يا أهل الطيب. مدرسة عتيقة أرضي عرس موكا، هذه مدرسة ديال سموكا. عشان ندخلوا باش تبارك الله الفقهاء كيقراو. الله ما شاء الله. دراسة سوق بيقرا. اخوان هذا هو الجامع المدرسة العتيقة لاله تعلط، ال centre هو المسجد وهي الساحة ديال موسم تعلط او جماعة تسكدلت شتوكا ايتباع. اول المسجد هو هذا الاخوان، وهي المدرسة العتيقة ديال تعلط. غادي نمشيو ندخلو نكتشفو الجامع. اجواء الاخوان في مسجد. هاد البلاصة اللي شفتوا معايا دابا الاخوان، كتدخل الجامع، الداخل تاع الجامع كتدخل، كيكونوا مدارس، يعني مجموعة من المدارس، وتيكونوا كتكون مجموعة، كيكون groupe كيقراو القران، كتمشي كتزور فيهم، كيدعيو معاك، ويعني كتزور كتعطيهم شي بركة، الى هداك الله كتعطيهم شي بركة، المهم كيدعيو معاك. هادشي اللي كاين. غادي نمشيو نيشان للضريح، نزورو الضريح، نديرو زيارة وندعيو مع السيدة الله يرحمها والله يجدد عليها الرحمات. هادشي هذا هو المقصود في هذا الموسم هذا، و ندعيو مع الجميع. واحد البلاصة هنا، واحد السقاية كيشربوا فيها الناس. هو الباب ديال الضريح الاخوان، غادي ندخلوا. الاخوان دخلنا درنا الدعاء على السيدة الله يرحمها والله يجدد عليها الرحمات، ودعينا مع الاموات ديالنا الله يرحمهم جميعا، واموات المسلمين الله يرحمهم جميعا. الصراحة بغيت نصور لكم الداخل، ولكن صورت غير شي لقطات غادي نبارطاجيو معكم دابا. نشوفوا نشربوا من هاد السقاية، نشربوا من هاد السقاية ان شاء الله، ونكملوا الفيديو ان شاء الله. المدرسة اللي كنت كنقرا فيها هي مورايا دابا، سميتها مدرسة تيمزكيدة واسيف، تيمزكيدة واسيف ايت مزار. غادي نشوف الا كاين فقيه تما، غادي نمشي نشوفو ونزورو، وديك الساعة نتحرك ان شاء الله بحول الله. يعني الاخوان بعد ما مشيت ما لقيتش الفقيه، لقيتو الفوق معايا بطل العصر. دابا انا خرجت مشيت تقضيت شي بروك، وغادي نتحركوا ان شاء الله، غادي نودعوا هذا الموسم الجميل. يعني الاخوان غادي نساليو ال vlog ديالنا هنايا. صراحة ما سخيتش بهذا الموسم الجميل، واعر الصراحة، الاجواء فيها واعرة، الاجواء جبلية. هذا الموسم هذا باش زوين، كتلاقى مع ناس ما شفتيهمش هذه السنين. تخيل دابا تلاقيت مع الدراري كنت كنقرا معاهم هذه سنين ما شفتهم، تلاقى مع ناس بينك وبينهم اعوام. يعني والاخوان الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ابوناو وديروا like وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم. نشوفكم ان شاء الله في الجزء الثاني في الفيديو الجاي. تنميرت.